يا هلا مرحبا عمي، نريد ننوه على شيء، خبر عاجل، مجرد اعلان اعلان. اكو شخص ياخذ شخص بقد ابوه، وانا شبيه ما لقيت عريس الا هذا الرجال. مجرد اعلان وفكرة المخرج، اصلا انا رفضتها، بس بعد هذا عمل مجبورين، وسط فني ومجبورين، بس مو على كل شيء. هذا اعلان، الرجل لا اقترب لي ولا لمسني، مجرد بدله. وقلنا بعدين مركز اسنان، فسويت الحبايه كوباية والقنبله وصلت الالمانيا. شو شنو عيب. okay، واذا عرست قبل شهر اقول دعوه عامة عمي للمجانين كلهم، خلي يحضرون. يلا تحياتي لكم. يا هلا مرحبا عمي، نريد ننوه على شيء، خبر عاجل، مجرد اعلان اعلان. اكو شخص ياخذ شخص بقد ابوه، وانا شبيه ما لقيت عريس الا هذا الرجال. مجرد اعلان وفكرة المخرج، اصلا انا رفضتها، بس بعد هذا عمل مجبورين، وسط فني ومجبورين، بس مو على كل شيء. هذا اعلان، الرجل لا اقترب لي ولا لمسني، مجرد بدله. وقلنا بعدين مركز اسنان، فسويت الحبايه كوباية والقنبله وصلت الالمانيا. شو شنو عيب. okay، واذا عرست قبل شهر اقول دعوه عامة عمي للمجانين كلهم، خلي يحضرون. يلا تحياتي لكم.